السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأحسن حال. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. النهاردة بقى هنعمل مع بعضنا البطاطا الجميلة دي. النهاردة احنا مش هنشويها ولا حاجة، احنا هنعملها بطريقة تكون حلوة والكل يحبها. بس أهم حاجة تكون البطاطا اللي هي الحمرا كده، عشان بتكون مسكرة كده وحلوة زيكم، لكن البطاطا البيضة مش بتكون فيها نسبة سكر عالية. المهم هنا معانا لبن، ومعانا كوباية سكر صغيرة. احنا ليه هنزود لها سكر بالرغم ان هي محلونة؟ عشان تبقى احلى كمان بزيادة. وما ننساش الفانيليا السايلة عشان خاطر تدينا ريحة ونكهة حلوة. هنجيب كده حلة وهنضيف فيها البطاطا. طبعا احنا غسلينها كويس كده ومقطعينها عشان خاطر تتهري معانا بسرعة. وهنضيف لها هنا معانا كوباية من اللبن. لو عاوزين تزودوا مية عادي، هي مش قصة. لو نص كوباية من المية أو نص كوباية من اللبن، بس أنا حبيت أزود لها كوباية لبن كاملة عشان خاطر تبقى طرية خالص معايا. كوباية مية، قصدي كوباية لبن وعليها ربع كوباية مية. وضفت طبعا هنا من الفانيليا السايلة، وضفت السكر، بس هديها الأول تقلبتين كده حلوين عشان خاطر أتأكد إن البطاطا كلها اتغلفت بالسكر. وبتاع الأنابيب دايما متعندني وبيجي وقت المونتاج، أكيد كلكم كده بتعانوا من نفس القصة. هنقول بسم الله وهنضيف اللبن، وهنضيف ربع كوباية المية. والبطاطا دي بطريقة حلوة، وإن شاء الله حتى لو كان معاكي أولادك مش بياكلوها وهي مشوية بالطريقة دي هياكلوها، أو ممكن تقدميها للضيوف هتبقى كمان طريقة أشيك وطعمها حلو خالص. هنرفعها على النار والنار تكون متوسطة معانا، ونقلبها كده من تحت لفوق. قلب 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 عشان خاطر نتأكد ان كله بيجي خليط واحد في بعضه. وبعد ما قلبناه وتأكدنا ان كله دخل في بعضه، هنغطيها ونهدي النار ونسيبها تستوي براحتها. وبين كل دقيقة والتانية نفتح الغطا، نديها تقليبة من فوق لتحت عشان خاطر ما يبقاش معانا اللي من تحت مستوي واللي من فوق لسه ني شوية. لا، لازم نقلبها كده من فوق لتحت عشان كله يبقى واحد معانا. غطيناها كده، نسيبها بقى مع نفسها هيصي بقى. ناجي بقى هنا بعد ما عدى عليها ساعة إلا ربع، نتأكد كده نشوفوها. شفتوا؟ اتضح ان هي كانت وتدي بشكل ودي وبقت مية مية معانا اهي. حتى لو انتي مش حابة تهرسيها هتبقى برضو معاكي طرية. ليه؟ عشان خاطر كوباية اللبن اللي احنا حطيناها وربع كوباية المية. يعني لو حبيت تخلي القطعة بقطعتها هتبقى برضو طرية ومستوية. شفتوا ده الفرق بين ان الواحد يحط كوباية لبن او ربع كوباية لبن. بس انا برضو حبيت اهرسها عشان خاطر لو اي طفل حب ياكل منها برضو تكون طرية خالص. ليه؟ شفت انا بحب اريحهم خالص. بس وهنفضل نهرس فيها كده شوية حلوين. اهم حاجة ما تنسيش طول ما انت شغالة انت بتعمل اي حاجة، خلي لسانك دايما رطب بذكر الله. لا اله الا الله، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. والبطاطا دي ليها طرق تانية كتير، بس احنا حبينا نبتدي اول البداية بالبطاطا اللي هي بالبشاميل. لو مش عاوزة تحطي لها بشاميل هقولك في اخر الفيديو ممكن تحطي لها كمان بديل البشاميل. وبكده كانت خلاص اهو بوريكم ان البطاطا كلها اتهرست معانا. هنجيب صينيتين، مش فاكرة كام مقاسهم، بس المهم ان هما صينيتين. حابة تقسميها على 2 ماشي، حابة ان انتي مثلا تعمليها كلها صينية كبيرة وتطلع معاكي القطعة عالية برضو هيكون احلى واشيك كمان. هنقول هنا بسم الله، وهنضيف في اول صينية اول جزء. هننزل 3/4 الكمية. طبعا شايفين البخار ان هي كانت سخنة، عشان كده برضو مش جايبها لكم كلها لان انا كنت كده على جنب. وهنقول هنا بسم الله، وهنضيف الصينية التانية. واي بواقي بقيت في الجناب
عادي بالمعلقة أو بالإسباتولا لميها وحطيها برضو في الصينية. وجينا في مرحلة تسوية الصينية، هنفضل نخبط في الصينية بالطريقة دي هتلاقيها بتتفرد بكل سهولة معاك. هنجيب المعلقة ومن فوق وهتسويها بالطريقة دي، مفيش أسهل من كده، مخدش معانا وقت خالص. خلاص سويناها وبقت تمام مية مية كده نشوحها في أي داهية. ونجيب الصينية الكبيرة نظبطها كمان زي الصغيرة، نفضل نهز فيها بالطريقة دي ونخبط خبطات خفيفة كده، هتلاقوها بتتسوى بسرعة. وبالمعلقة كملي انتي بقى الباقي، هتلاقيها بكل سهولة بتتفرد معاكي وبكل سهولة بتتساوى، مفيش أحلى من كده. ولو انتي حابة ان انت تاكلي منيها على كده من غير ما تحطيها في الفرن هتلقي برضو طعمها حلو. هنركنهم كده الاتنين على جنب عشان خاطر نروح نعمل البشاميل. مقادير البشاميل احنا هنعمله على البارد، مش هنرفعه على النار ونحمره زي البشاميل بتاع المكرونة، لا ده احنا هنعمله على البارد. بالطريقة دي برضو ينفع تعمليها في البشاميل اللي هي المكرونة، بس الفرق بين ده وده ان هنا هنضيف سكر، كوباية من اللبن ونص كوباية سكر، ومعانا هنا معلقتين من الدقيق. والتركاية البسيطة اللي انا هضيفها هتكون معلقة جوز الهند، تديلها نكهة روعة، ومش هتبقى باينة ان هو بطريقة ان هي تضايقك في الاكل، لا هتديك النكهة الحلوة بتاعت جوز الهند. هنقول بسم الله. ضفنا كده اول كوباية لبن، بعد كده هنضيف الكوباية التانية، نقوله بسم الله. وهنضيف الكوباية التالتة. والبشاميل حسب ما انت تحبي بقى، عاوزة 3 كوبايات 4 كوبايات، لو انت اللي هو عاوزاه خفيف خالص. لكن طول ما انت مش عاوزاه خفيف لا، هما ال3 كوبايات عليهم 3 معالق دقيق ومعلقة كبيرة من جوز الهند، حط فيهم كلهم على بعض وتقلبيهم وتتأكد ان الدقيق كله بيجي ناعم خالص واختلط باللبن عشان خاطر ميعملش اي تكتلات. هنفضل نقلب كده تقليب مستمر لحد ما زي ما اتفقنا نتأكد ان الدقيق اختلط خالص باللبن. هنضيف هنا كوباية السكر عفوا، وهنفضل برضو نقلب لحد ما نتأكد ان السكر ده تماما مع اللبن عشان خاطر تبقى كل حاجة مظبوطة ما يبقاش فيها اي تكتلات. هنرفعها على نار هادية. بعد ما رفعناها على النار هنفضل نقلب كده فيها تقليب مستمر، بس اهم حاجة عندنا ان النار تكون هادية او متوسطة كده عشان ما تبص معانا. هنفضل نقلب كده ونقول بسم الله طول ما احنا شغالين، الأذكار في بقنا شغالة. يا ريت اللي وصل معانا لحد هنا مينساش يحط اللايك وكومنت، ويكتبولي لو اكتبولي أي حاجة عايزين مثلا أنا أغيرها أو في أي ملحوظة اكتبوها لي في الكومنتات. ما تنسوش أهم حاجة الاشتراك عشان هو ده اللي بيشجعني، هو واللايك. اهو كده لو تلاحظوا ان هي ابتدت تتقل معانا بالتدريج. بصراحة البشاميل على البارد افضل بكتير من البشاميل اللي هو على النار، اللي هو السمنة وتضيف الدقيق ويتحمر بيبقى فيه تكتلات بعد كده. لكن دي بصراحة اسهل وبتبقى صافية خالص خالص. هي كده انا هسيبها كده شوية تاخد وتدي بشكل ودي، وهنا بقت جاهزة معانا. شايفين اهو التقل بتاعها ما شاء الله حلو جدا وزي ما انت هتحبي. اهو شايفين تقيلة ازاي ما شاء الله. كلنا بنحب ان البشاميل تكون كده معانا، مفيش تكتلات مفيش اي حاجة، صافية خالص. انا قلت لكم اخر الفيديو هقول لكم ايه هي الحاجة بديل البشاميل، اللي هي الجبنة المشللة، عارفينها اللي هي بتبقى في الكنافة. واخدين بالكم انتوا بقى الكنافة لما يجي البياع يشدها خالص تلاقوها بتتمط زي نقطة البيتزا، ده عشان خاطر الجبنة المشللة اللي فيها تفرق الطبقة فيها. بس أهم حاجة إن هي الصينية بتطلع بتتاكل في وقتها.
لازم تكون سخنة، غير كده بتشد وبتبقى ايه، إيه، شديدة خالص معاكي ومبتبقاش حلوة. فالمهم يعني ده بديل البشاميل. احنا كده ضفنا البشاميل على اول صينية وزودناها زي ما احنا حابين، براحتك بقى، حابة طبقة البشاميل اللي تبقى عالية، حابة تبقى خفيفة، اللي انت تحبيه. هنا كده دي الصينية التانية، نقوله بسم الله، وهضيف فيها ايه، البشاميل. لا بصراحة أنا كنت أول مرة أجرب البشاميل على البارد، بس بصراحة حبيته لأني غناني عن التكتلات خالص، حاجة صافية كده. فلا ما شاء الله، أنا من هنا ورايح هجربها، يعني هفضل أعملها هي على طول. التانية بقى بتاخد زيت، والزيت بقى غلي، ومش عاوزة أقول لكم بقى على مأساة الحياة اللي بقت اليومين دول. بس كل اللي يجينا كلنا نقول الحمد لله، نعمة وفضل من عند ربنا. هنسويها كده بالسباتولا ونتأكد بإن هي متساوية. احنا وشغالين بقى، واحنا وبنعمل البشاميل، ولعنا على فرن البوتاجاز وخليناها ايه تسخن شوية، وحاجة يعني هادية كده. هنحطهم في البوتاجاز ياخدوا بس الأطراف تاخد لون، بعد كده هنشغل الشواية، هيطلع معانا بالشكل الجميل ده. طبعا مفيش أحلى من كده. أنا مش بشكر في نفسي، لا أنا بشكر في إيدي. ربنا يحسن، يعني يحسن ما بين أيدينا كلنا، وكلنا بنعرف نعمل. ويا رب الوصفة تكون ايه، حلوة ولذيذة كده زيكم، وتكون عجبتكم. لو في أي حاجة اكتبوها لي في الكومنتات، وزي ما قلت لكم متنسوش اللايك والاشتراك، ولو في أي حاجة زي ما قلت لكم بقى في الكومنتات. يا رب أكون ضيفة خفيفة على قلبكم، وتكون الحاجة عجبتكم. وأهي كل حاجة سهلة مبسطة قدامكم، وأهي طلعت بالشكل الجميل اللي احنا هنكون عاوزينه. وإن شاء الله أشوفكم في الفيديو القادم بإذن الله. مع السلامة.